نركب المايك والراكب المايك الميرال جوكر ابن الغربية، طبعا كسر وترفع على فريخات الحلة وعلى فريخات الناصرية ومن حشى الضلوع البيهن المحافتين. تعالوا خواتي يا عبوة، صرتوا زلم وانتو نسوانكم بعتوها لايران. انيج امهاتكم وانا على ابوكم لا ابو ميد ابو لسان، ونياج امهاتكم وانا على ابوكم لا ابو الدبان، وانيج امهاتكم وادكم بالنعل مال صدام، والخير بيكم يشرد ويروح ينام. اعطب لا اقول له يلا تنقل بالستين، يقول لي ها انت غلام، قلت له ادفع طيز امك الاعظام، انيج امك وتاج راسك وسام، انيج امك اطلع من طيز امك الايمان، ابن القحبه انيج امك وامك قحبه شايله ستيان. خواتي القحبه زلم زراب اقتلكم بالنعال، وشي اكيد اتراقب عليكم قائد الزلم شيخ الشباب. ابدا القحبه انيج امك على الرحاب، اعرف كس امك انا على ابوك لا ابو الذياب. ابدا القحبه هاي كسره ترفع على طيازه، واحدكم اكتله بالنعال اقول له يلا دي انت جنازه، اني كم اقتل عازة حيوانات. يلا الله شاهد انتم واللي يتبعكم وعشايركم ابو الفوقاكم. يلا دي يا بعد دقات العيار.